اقترحنا نقدم لكم وجبتين. انا غنقدم لكم وجبه سهله وسريعه التحضير بدون تعب بمكونات جد بسيطه، وهو غادي يقدم لكم رولي البطاطس بالدجاج. نخليكم معاه يعرف بنفسه ومن بعد نمشيو نكملوا طريقه التحضير. Bonjour à tous, je me présente, je suis Rabat de la chaîne Cuisine Rapide et aujourd'hui je suis très heureux de faire cette collaboration avec Indusha. Sur ma chaîne Cuisine Rapide, vous allez trouver beaucoup de recettes de gâteaux, de glaces, de brioches, des plats cuisinés, des tagines, des recettes pour le goûter. Vous allez vraiment trouver votre bonheur. Surtout n'hésitez pas à venir visiter ma chaîne, à vous y abonner. Je vous souhaite à tous une bonne fin de Ramadan. فبالنسبه للمكونات كنحتاجوا الحبه من الكوسه او القرعه خضراء اللي كتكون مقطعه رقيقه جدا، كتكون حبه متوسطه الحجم، وحبه من الجزر مقطعه الى مكعبات صغيره، ايضا حبه من البصل مقطعه الى قطع صغيره، ونصف فلفل احمر واخضر. وكنحتاجوا ايضا تقريبا من 200 غرام من البطاطس اللي سبق لي وسلقتها في ماء مملح. كيف كتشوفوا معايا غادي نضيف لها ملعقه كبيره من الزبده مع القليل من الحليب. غادي نهرس الكل جيدا، غادي من بعد نضيف القليل ايضا من الحليب. كنهرس الكل جيدا ونخليها جانبا. كنحتاجوا الكفته اللي هي اللحم المفروم تقريبا 300 غرام، وكنحتاجوا الجبن المبشور. وبالنسبه للتوابل كنحتاجوا معلقه صغيره من الفلفل الاحمر الحلو، القليل جدا من الجنزبيل، القليل جدا من الكركم اللي هو الخرقوم، القليل جدا من الابزار، اعشاب منسمه، والملح حسب الذوق. فالطريقه سهله جدا. في اناء كنوضعوا اللحم المفروم، كنضيفوا لهم الخضر والتوابل. فبالنسبه للمقادير كيف دائما غادي نظهر لكم على الشاشه وتلقاوها على موقع وصفات هندوشا بالعربيه والفرنسيه. غادي نحرك الكل جيدا، فالملح كيبقى على حسب الرغبه او على حسب الذوق. ففي اناء اللي كيدخل للفرن غادي نلبسو بورق الزبده ولا بابي كويسون، وكندهنوا بالزيت النباتيه. كنوضع الخليط ديالي، كنبسط الكل جيدا حتى كنحصلوا على يعني فطيره او عجينه اللي كتكون متساويه. كندخلها الفرن اللي كيكون ساخن على 200 درجه. من بعد 15 دقيقه غادي تلاحظوا ان الخضر ديالكم تلقوا ماء، غادي تخلصوا من الماء اللي تلقاتو. من بعد 15 دقيقه ايضا غادي تخلصوا من الماء اللي تلقاتو. فالمده المهم نصف ساعه كتكون جاهزه كيف كتشوفوا معايا. فمن بعد كنرشوا لها رشه خفيفه من الجبن قبل وضع البطاطس المهروسه. كنوضع لها البطاطس المهروسه على الوجه بشكل متساوي. نخليكم مع الصور. الخطوة الأخيرة كنوضعوا لها الجبن المتبقي على الوجه. فبالنسبة لهذا الجبن يمكن لكم تضيفوا له القليل من الحليب أو الكريمة، وكتوضعوه على وجه الوصفة أو الشهوة ديال اليوم. ومن بعد كندخلوه مرة أخرى للفرن. هاد المرة كيكون النار قريب على الوجه، واحد مدة 10 دقائق أو 15 دقيقة على حسب نوعية الفرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله نعمل مع بعض النهاردة البتنجان المقلي بخلطة جميلة جدا. اول حاجة جبت البتنجان وغسلته قطعته ورشيت عليه شوية ملح خفيف كده، وسيبته في مصفى لما نزل ميته. لو حابين تقشروه قشروه. وبعد كده هشطفه واصفيه كويس من المية وهبتدي اقليه. ودلوقتي بسم الله الرحمن الرحيم هبتدي اقلي البتنجان. انا بسخن الزيت كويس جدا عشان لو الزيت بارد البتنجان هيشربه وهيبقى مش حلو. طفيت النار بس شويه على ما الزيت يهدى لانه سخن قوي. بسم الله الرحمن الرحيم. انا قشرته، انت ممكن ما تقشرهوش. انا اعرف ان اللي ما بتقشرش بيبقى افيد. هو ما بياخدش وقت في القليه، بيتقلى على طول عشان تخلوا بالكم عشان ما يتحرقش منكم. وبعد ما البتنجان بيحمر بقلبه على الناحيه التانيه.
وبعد ما قليت البتنجان هبتدي اعمل له الخلطه او الدقه بتاعته. عندي توم وفلفل احمر واخضر، ممكن لو بتحبوا الفلفل الحامي تحطوا فلفل حامي، وهيبقى عندي كمان شويه خل، وعندي عصير ليمون، والتوابل هيبقى عندي ملح. طبعا هنخلي بالنا من الملح عشان البتنجان كان عليه ملح، ممكن ندوق الاول. وفلفل اسمر وكمون مطحون وكزبره ناشفه مطحونه وشويه نعناع ناشف. هدوق الحاجات دي مع بعض وارجع لكم ان شاء الله. وبعد ما دقيت الثوم والفلفل مع بعض هحط لهم التوابل وهحط لهم الليمون والخل. بسم الله الرحمن الرحيم. وهقلبهم كويس، وبعد كده هظبط الملح بتاعهم وابتدي احطهم على البتنجان. احط الليمون، انا هحط عصير نص ليمونه لان الكميه اللي عندي قليله. وهحط شويه خل حوالي معلقتين او 3 كده. انا كنت الاول ما بحطش لا ليمون ولا كزبره ولا نعناع، بس لما عرفت الطريقه دي لقيتها بتفرق كتير جدا في طعمه وريحته، بتبقى جميله جدا. ودلوقتي هبتدي ارص البتنجان واحط عليه الخلطه. بسم الله الرحمن الرحيم. احط حبه في الاول كده على الارضيه عشان اللي تحت يشرب منها. بسم الله. وبعد كده بحط طبقه من الخلطه واكمل رص البتنجان. بجد الطريقه دي بتبقى جميله جدا، جربوها ان شاء الله تعجبكم، وبالهنا والشفا. السلام عليكم حبوباتي. اليوم غادي نحضروا مع بعض شيوه سهله وسريعه التحضير، يمكن لكم تحضروها للعشاء للغدا، وايضا يمكن لكم تاخذوها معكم للعمل. نتمنى انها تنال اعجابكم، خليوا لها عدد كتير من اللايكات، وكنحضروها بمقادير بسيطه جدا كيف كتشوفوا معايا. قطع صغيره من الفلفل الاخضر والاصفر والاحمر، وبصله صغيره، والقليل جدا من الكزبره، 4 بيضات من الأحسن يكونوا حجم كبير، وأيضا الجبن المبشور، ملح، والقليل جدا من الكمون يمكن لكم تستغنوا عليه وديروا رشة من الإبزار. ودابا نمشيو لطريقة التحضير. وقبل ما نمشيو غادي نحتاجو التوست بالدقيق الكامل، بسيطة جدا. غادي في وعاء نوضعوا البيض ونوضعوا الفلفل الأخضر، الأحمر، الأصفر، والبصل، تقريبا بصلة صغيرة جدا أو نصف بصلة. الفلافل يمكن لكم تستغنوا على واحد اللون إلا ما كانش موجود، أو يمكن لكم تستعملوا لون واحد. وكنضيفوا البيض. بالنسبة للبيض من بعد غادي نضيف بيضه الرابعه اللي غادي تشوفوها معايا في الفيديو، لان البيض كان صغير جدا، فاما 3 بيضات كبيره الحجم او 4، وعلى حسب الاشخاص. غادي نضيفوا الجبن المبشور والملح والابزار. المهم الخليط كيكون خليط سائل نوعا ما هكذا باش يتلبس لنا توست جيدا بهذا الخليط. غادي نحركوا الخليط ديالنا جيدا. وكناخذوا التوست بالدقيق الكامل، يعني صحي، يمكن لكم تحضروه في المنازل ديالكم. غادي ناخذوه، غادي نلبسوه جيدا بالبيض والمكونات اللي وضعناهم مع بعض. وفي مقلاة غادي نوضعوا القليل جدا من الزبده او الزيت او زيت الزيتون، فانا وضعت القليل جدا من زيت الزيتون، وغادي نوضع فيهم لي توست ديالنا. فضروري ان لي توست ديالنا نلبسوهم جيدا بالبيض وبهاد الخضر هادو، وتخليوهم يتحمروا من جميع الجوانب، فكيطيبوا في واحد المده قصيره جدا. ان غادي يجيو تحسوا بالقرمشه ديال الفلافل في هاد لي توست. فيمكن لكم قبل ما تضيفوهم للبيض، قبل ما تضيفوا الفلفل والبصل، فكدوزوهم قليلا في مقلاة اللي بها شويه زيت، عاد كتوضعوهم على البيض وتحضروا الوصفه ديالكم. فنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم، فكتجي لذيذه وزوينه وسريعه التحضير. نتمنى هاد الوصفه تنال اعجابكم. ما تنسوش تخليوا لها عدد كتير من اللايكات وبارطاج، وتشاركوها عبر مواقعكم الاجتماعيه، وخليوا لي تعليقاتكم تحت الفيديو. وانا نقول لكم كنبغيكم بزاف، وبصحه وراحه، ونهاركم مبروك.
الوصفة اللي غنقدمها لكم اليوم هي تورتيه بالخضر، طبعا أكلة غنية عن التعريف. تابعوا معايا طريقتي في التحضير ديالها. كمية الخضر غتبقى حسب الأشخاص، يمكن لكم تضاعفوا القياس. أنا عملت هنا حبة من الحاجة، حبة البطاطس، حبة الجزر، واحد الحبة الكوسة أو القرع الأخضر، واحد الحبة البصل، كاملين قطعتهم صغارين وقليتهم في شوية الزيت والملح وخليتهم يبردوا. احتاجت ايضا 4 البيضات. بالنسبه للتوابل استعملت القليل من الملح والابزار او الفلفل الاسود والسكينجبر او الزنجبيل، وايضا شويه المعدنوس مقطع. بالنسبه للطريقه كما كتلاحظوا غنخلطوا البيض ونضيفوا عليهم الخضر اللي حضرناهم سابقا وقليناهم زائد التوابل والمعدنوس ونخلطوا مزيان. كما كتشوفوا هاد الاكله سهله بزاف وبسيطه. هاد الاكله يمكن لكم تعدلوها في العشاء كعشاء خفيف، او مثلا في الغداء كاضافه مع الدجاج او مع السمك المقلي ولا شي حاجه. ايضا الاطفال اللي ما كياكلوش الخضر غتعجبهم هذه، لان ما يحسوش بديك الطعم الخضر. زائد يمكن لكم تصيفطوها معاهم للمدرسه ياكلوها في المدرسه. نستعملوا واحد المقلاة اللي ما كتلصقش، كنوضعوا فيها القليل من الزيت شويه، كنخليوها يسخن ونضيفوا عليها الخليط ديالنا ونعوطوها بهذه الطريقه. ملي كنلاحظوا انها طابت من الاسفل كنقلبوها باش تطيب من الجهه الثانيه. النار دائما خصها تكون مهيله اولا متوسطه باش تطيب على خطره وما تحرقش. الشكل ديالها النهائي ديك الالوان الخضر كيعطيوها واحد المنظر رائع ومغاير، حتى المذاق ديالها كيجي مبدل على التورتيه العاديه. كنتمنى تجربوها بصحه.